اسعد الله مساكم مشاهدينا الافاضل بكل خير، واهلا بكم في برنامج اعرف نجمك. هذا البرنامج يجيكم كل يوم عبر قناة النهار، نستضيف فيه نجم من نجوم الجزائر. اليوم راه معنا نجم رياضي كبير كبير غني عن التعريف، راه معنا محمود قندوز. مرحبا بك محمود. نشكرك خالد ونشكرك انكم صنفتوني مع النجوم. تواضع. الله يسلمك. وانا اصلا بصراحة ما كنتش نجم، كنت يعني لاعب لي كل يوم في ال front، يعني في الجبهة. هو واحد من أبرز اللاعبين في تاريخ الكرة الجزائرية، محمود قندوز، هذا الاسم الذي أعطى الكثير كلاعب ولا زال كمحلل وناقد. فمن أراد النجاح ما عليه سوى تطبيق نصائح قندوز. القندوز باش يفوز بالطاعة ما يصير معجوز، من طاع شيخ ويضحى محروز، واللي عصاه هذاك مدلال. انتم ما تحبوش الصح، ولازم المشاهدين كاع يعرفوا باللي ما يحبوش الصح، ما يحبوش الصح، ما تحبوش الصح، انتم ما تحبوش الصح، ما تحبوش الصح. مشاهدين او كسروا لنا استوديو وما يحبوش الصح، وانا جارتي كسروا استوديو راح نتقلبوا. ما يعرفوش. هادو ما يحبوش الصح، ما يحبوش الصح، ما يحبوش الصح، ما يحبوش الصح. يعني احنا ماذا بينا نعرفوا كيفاش حتى بدا محمود قندوز المشوار تاعو، لكن على بالنا باللي محمود قندوز بدا في senior، ما بداش في ال minime ولا في ال cadet ولا في junior. انا بديت يعني كره القدم صغير، ولكن رسميا بديت في حوالي 25 سنة وين بديت نلعب، وكنت نروح لاتحاد الحراش انا وزوج صحابي، كل يعني موسم نروحوا نجربوا، ولكن ما يشوفوش فيا مليح، يعني كل يطردوني. التسجيل تاع الحلقة تاع اليوم بدا، وسي قندوز ادخل ضايق خاطره وحكى حكايات حتى نعسنا ياسين وإسلام. هيا نسمعوا واش راح يقول، بالك راهم غالطين تعرف فيه. زمان في ال quartier يعني نلعبوا من 8 تاع الصباح حتى وهذيك بحد ذاتها كانت تكوين، وحنا ما كناش عارفين، يعني تلعب بالسبعة تاع الصباح حتى 12 تاع الليل. 7 ل 12 تاع الليل، شوية سي قندوز. تلعب بالسبعة تاع الصباح حتى 12 تاع الليل. ياسين إسلام عندكم الحق، ارقدوا. احنا حابين نعرفوا كيفاش محمود قندوز وصل للمنتخب الوطني. اسلام خليني انا نبوزي les questions باش تبان انت l'animateur، فاهم؟ خليني انا نهضر ومن بعد normal ولي ليا دير. استغفر الله، ما دير قدر ما والو، انا l'animateur خليني انا نهضر مع السيد. معليش انا عبالي بلي خاطيني شوية faute، mais انا راني عندي les questions. لا لا ما انا نعرف. انا ما تعيطش برك يا خويا. معليش خليني انا نسقسي. C'est bon. سقسي كيفاش حتى بين نتاع اليوم المشاكل بين إسلام وياسين بداو على البكري، والقندوز ما راهو فاهم والو. يعني كيفاش كانت ردة فعل محمود قندوز كي يعيطوا له l'équipe nationale؟ يعني كيفاش تلقيت اول دعوه للمنتخب الوطني، المرة الاولى اللي لحقتك الدعوة للمنتخب الوطني، كيفاش كان الاحساس ديالك؟ على بالنا بصير parce que حياتك كاع و le but ديالك c'était l'équipe nationale، المنتخب الوطني اهلك، كيفاش كانت ردة الفعل ديالك؟ لا هو بعد ما بديت يعني في عمي محمود، بصح انا بوزيت لك la question ما ريبونديتيش ولا تريبوندي له. خلونا question، خليني انا poser la question محمد. سبحان الله. اليوم ياسين اللي راهو رايح يتقمص دور الصحفي القبيح باش يخرج لنا القندوز من رحمة ربي. كون يعطوك الفرصة تلعب مع كاش équipe دركا، مع من تلعب؟ يعني لو مثلا مازالني صغير ونلعب يعني. إيه، مازالك صغير انت محمود قندوز على كل حال. ايه هكذاك، هذيك هي l'équipe اللي حاب تلعب معاها. مش عارف هذا لا راه مباشر ولا ماشي مباشر. مباشر، سجل، يعني شنو نسجلوا. قلنا برك l'équipe اللي حاب تلعب معاها. كيفاش نلعب معاهم؟ كيفاش نلعب معاهم؟ ندربهم ولا نلعب معاهم؟ تلعب معاهم محمود. السيد عنده اكثر من 30 سنة ملي عبس البالون. تضحك عليا؟ الاسئلة ما شافكش حاجة اللي محيرتني، انت راك تعيط عليا الاسئلة. يضحك. غير عيط تضحك عليا على الاسئلة اللي انا نبوزيهم. وانت الاسئلة ديالك. السيد الله يبارك ولا مدرب، entraîneur، حكم هادو على بالي l'équipe بيهم. nationale أنا قلت له، U20. أنا حبيت نقول له. حكم فرق في لبنان، في لا، فلسطين. لانه حاليا الجيل افضل بكثير من السابقين، بدليل انه راحوا للدور الثاني من المونديال، وانتم راكم بعد بزاف على الجيل الحالي. بصح هادو لو كان ما لعبوها لهمش يروحوا لل deuxième tour. ما هو رد محمود قندوز؟ يدافع عليه؟ Bien sûr ندافع عليه، parce que انت راك غلط. يقدر يدافع على روحه. شكرا شكرا، راه يدافع على روحه، شكرا. هما لو كان ما لعبوها لهمش علاش يجوزوا ندافع؟ لل deuxième tour. يعني يجوزوا. المحكمة انا ندافع على روحي. دقيقه. يعني يجوزوا ندافع على لل deuxième نفسي. tour هما يا راجل. تفضل تفضل. راك تهمتني بشيء ولا ندافع على نفسي؟ تفضل محمود، لا تفضل محمود. ما كانش فرق بين الاجيال، احنا رحنا لكاس العالم والجيل هذا راحوا للدور الثاني، ممكن الجيل القادم يروح مش عارف نصف نهائي، لا وهذا اللي خلقوا هذا حبوا يعني يخلقوا نقدروا نقولوا انه الجيل الحالي افضل افضل على الجيل السابق. لا، احنا ما قلناش العكس، افضل وافضل، لكن احنا المشكل تاعنا هو قلنا اللاعبين من فريق من محلي. كي يشوفوا اللاعبين تاع المستوى خلينا نهضروا محمد، خلينا نهضروا. خلينا نكملوا محمود، محمود خلينا نكملوا، محمود يا محمود خلينا نكملوا. علاش راك دير هكا؟ اسكت علينا. أو صحفي تكلم بهذا التاريخ انت. محمود، خلينا نكملوا، يرحم بابك خلينا نكملوا. وقيلا سي قندوز عنده الروح الرياضية وما يتقلقش كاع بسلامته. انا مش عارف الحصة هذه اللي مش منهاجي، انت مش منهاجي. لكن مش منهاجي تتكلم. لكنكم ما تحبوش الصح محمود، ما تحبوش الصح، ما تحبوا واحد اللي غير اللي يقول لكم راكم bien، راكم لا، ما تحبوش الصح. مورينيو، زيدان، محمود قندوز، c'est pas la même chose. احترم روحك، راني نقول لك، فهمت؟ احترم روحك. انا محترمك محمود. وانا على بالي شكون بالك بعته. محمود قندوز، انا مانيش مبعوث، انا محترم نفسي. احترمنا نتايا وما تنحيش الميكرو محمود معليش. قندوز. خليني انا نهضر، الله يسرك. تعرف تهدر نتايا، تعرف تهدر. ما يحبوش يعني الحقيقه مشاهدينا خير، مازال الكرام. الوقت. هادو ما يحبوش الحقيقه، هادو ما يحبوا نكذبوا عليهم، هادو ما يحبوا نكذبوا عليهم. مشاهدينا الكرام، ما يحبوش الحقيقه، ما يحبوش واحد يقول الصح، يحبوا واحد اللي يضرب لهم الشيكه وهما راهم دايرين كير، راهم يدوا في دراهم الشعب، راهم يدوا في دراهم الدوله، راهم يدوا في حقوقكم. لازم تنوضوا، لازم تنوضوا يا شعب، لازم تنوضوا. ما يحبوش الصح هما، ما يحبوش واحد يقول لهم voilà واش كاين، voilà واش كاين، لازم غير يقول لهم راكم bien. ما تحبوش الصح انتوما مشاهدينا، هادو ما يحبوش الصح، ما تحبوش الصح، ما تحبوش الصح انتوما ما تحبوش الصح، ولازم المشاهدين كاع يعرفوا باللي ما يحبوش الصح، ما يحبوش الصح، ما تحبوش الصح انتوما، ما تحبوش الصح، ما يحبوش الصح مشاهدينا، ومازال نقول فيها ونبقى نقول فيها حتى نموت، وندافع عن العلم الجزائري وندافع عن الجزائر وندافع عن المنتخب الجزائري. ما تحبوش الصح، واحد ما بعث لي، انتوما ما تحبوش الصح، ما تحبوش الصح، ما تحبوش الصح، ما تحبوش الصح. مشاهدينا، او كسرنا الاستوديو وما يحبوش الصح، وانا فاهم كيف كسروا الاستوديو، راح نبقى نقول ما يعرفنيش. باللي هادو ما يحبوش الصح. او او انت راك complice معاه. مشاهدينا نقول يا ياسين، هذا واش الاستوديو راح. السي قندوز ولا يخاف ياسين مسكين، دلو الرعب. حبيت نقول لك يا محمود قندوز بلي راك شاركت في الكاميرا المخفيه. هما تاع دوكا خير من تاع لا لا لا، parce que à un certain moment يعني قال الكلام اللي كنت ندافع عليها انا، هذه تاع les générations تاع mais هو دخلها، قلت انا il est sérieux. والله certainement قلت émission كيما هذه يعني زوج صحفيين مش متفاهمين يعني على الموضوع بعد قلت ممكن حبوا يعني يسامبليفيو، حبوا ممكن يخرجوا من العادات، ولكن حتى هذيك تاع الجيل وهذوك احسن منكم، يعني كاين الناس اللي كانوا يتكلموا على هذا، امنت يعني على الاخر لما شفتك انت يا سيدي عملت ثوره، c'est pas possible هذا واش حاب، وانت حسيت انك بعتوك يعني الناس اللي حرش اللي كنا مثلا نتكلموا عليهم. والله بالتوفيق ان شاء الله، ورمضان كريم لكم وكل الجزائريين، وسامحني اذا خسرت لكم ولا يعني برك انيس رحماني اذا يسمح لي برك كسرت له الاستوديو، وهذه هي. سامحنا انت. طاكليتو هذاك. السي قندوز اسمح لنا بزاف بزاف. انت طاكليت لنا ستوديو، وياسين ماركالك ضربة جزاء في الدقائق الأخيرة. صحة فطوركم، وان شاء الله رمضان كريم. المشاهدين كاع يعرفوا باللي ما يحبوش الصح.